حادث مرور بطريق السيار. شاب غرق في بركة، صاحبي رسلته يشري مازال ما بانش. طول مسكين. اختطاف فتاة من حومتها. انا قلت لك خرجي انا واش برا، قاعدة برا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله صاحبي. خلاني جران اخويا. واش اخي من قاعد شنو بغيتني ندير؟ اش خدمة تما ولا والو؟ والو غير مشاكل. مشاكل. هم ترى الصفحة تاع الحوادث كي راك ما تمشي بمشاكل لا قلب. كاين صفحة واحدة اخرى. الجنة كاع قطعت انت تقرا ولا تقطع انت؟ فين نبغي نمشش. ايوا هاد الشركة راهم طالبين خدامه. هاي هاد الشركة راني ندافع على CV. حتى ال CV تاعك تاعي لا. ديما ندير لك انا. ما تخمم غير في واحد. كلهم يسلك راسو. اضرب الكوكو. قول كوكو قول. طولت يا صاحبي طولت. طولت. نقول لك شلقيت في الطريق. شلقيت؟ لقيت والو. هذيك شركة واحدة أخرى راهم طالبين خدام هذيك. الشركة اللي دافع على ال CV تاعي أنا فاهم. بس الشركة والو ما يعرفوني. ما كنتش قاعد ندي صاحبي معايا يدفع والو. والو. خمم في روحك. وحدي. والله العظيم. ناكلو كوكو صعيب. برك ما ذبحت الدجاج برك. هذا كوكو. لا ماشي قمح. شوف اللي راه تحت الكوكو. الكوكو. لا شو هذا؟ شويرتك. ال CV تاعك. لا صالحي مناقص نمشي. دوك يعيطوا لك تخدم. او لهم انا CV الشركة ولا تبيع كاوكاو. انا agent sécurité. غادي تولي تبيع الزريعه. والله مصيبة والله. مسكين. لا سلامي. صحيح لا صاحبي صحيح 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 صحيح. انت باغي تخدم. انا نخدم. انت تخدمني انا. ما انت ما خدمتيني تخدمني انا. شوف ندبر عليك. شوف تعرف هذيك نسرين؟ ما تضحكش. كي بغيتي ما تضحك. نسرين جارتنا اللي كنت تقري عليها. لا عليك الشمبيرون. الليل والليلة. صح. هذيك باباها راه مسكين. يا والله كيما نقول لك. اي هذيك باباها اكبر تاجر في العالم. ها؟ إيه عندها واحد supérette حانوت. حانوت ولا supérette؟ في زوج. عندها في زوج. يا زوج. اسمع شوف يديروا حاجة شابه. انت غادي دير فيها واحد plaisir وانا نخدمك. راك طمع. تاع plaisir. شوف انت تعرف تهضر ولا؟ ايوا غادي تخطبها لي ما عند باباها وانا غادي ولا انا بصح والله انا نخطبها لك ونخدم عندك. ايوا تما فيها OK. لا ماشي شي معايا. غادي تخدم عندي. نخدم عندك انت. ايوا صاي نولي برا. يا ودي غادي تخدم صح. قول لي اما اللي خليها عليا بيرلو خويا. اسمع هذه تاع بيرلو ما نجي نسمعها قدامهم ولا انا سموني بلال. بصح بيرلو فين مليحة؟ لا كان لا اسم صعيب لا اسم حربي لا والو. سموني بلال. كيف انا با خاسر القصعه وخاسر الذبيحة وخاسر حبوبه الكحله وجيت تعيط لي بيرلو. راك محمد. والله راك محمد بلال وصعيب. انا تعقل من ذبحهم. انت تعقل. احكيو لي احكيو لي. صحيح. اما شوف انا نروح نخطبها لك هي تخطب وانت تخدمني عندك. ايوا صحيح. شوف روح بدل الحالة ودير بابيون تاع الخانة. وانا نقعد كيما راني هكا. غاية ولا انا بصح راني غاية. اي صحيح. agent sécurité بيع كاوكاو. اي لا سلامي ولا قسامتي. وال CV تاعي عملتو للشركة داروني وصحاب الكاوكاو. كاوكاو كاوكاو. تفضلوا تفضلوا. مرحبا مرحبا سيدي مرحبا. سلمك الحاج سلمك. مرحبا خويا، زارتنا بركة اليوم. شيخ صرافيك عليك. ما صبناش مليح pâtisserie مليح. هذا السكر تاع قويطات يا الحاج، هذا تسكر به القهوة، سكر به لاتاي، ال jus، القهوة، دير به كل شيء. ايوا ولادي، واش تطلبوا اسيدي؟ حاج خصني الكود تاع الويفي. في المفيدة، هضر في المفيدة. صح الحاج، خاصني 100,000، رانا جايبين السكر كريدي على بالك. يا ولدي تاش، لا لا خلصناه الحاج، خلصناه خلصناه خلصناه. شوف الحاج، حنا ما نروحوا لا à droite لا à gauche، ندخلوا من باب الواسع هكا. ها شوف هذا الدرويش هذا راه باغي البنت، ومشي رانا طامعين لك زعما في الرزق ولا في الحيرة ولا زعما تخدمنا عندك ولا لا، ربي لا واحد. ها زعما هو راه باغيها وهي راه باغياتو هكا. جيناك حنا زعما في الحلال. ارجع ولدي ارجع، انا راه عندي 4 بنات، او انت وينها فيهم اللي تهضر عليها؟ الحاج اللي كان اللي كان اللي كان. كيف اللي كان؟ هادي راك حاسب راه عندي فيرما انا ولا؟ ايه فيرما؟ ماشي قلت لي عندها supérette؟ لا supérette supérette. نسرين الحاج، نسرين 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 الحاج نسرين. نتوما زوج راني شايفكم، نتوما زوج، نتوما ماشي اللي تخدموا parking ياك؟ وانت يا ماشي بيلو؟ لا ما تقوليش بيلو، اهضر معاك ولا سموني بلال ولا خلينا نروح. الحاج ما تقولهاش بيلو، هذا اسمه بلال ولا خلينا نروحو. سبحان الله. يا حنا سيدي الله يسهل. يلا الباب راه يخرج جمل. لا لا الحاج، شكون هذا بلال راك تهضر عليه؟ شكون هذا بلال؟ معاك بيلو الحاج، بيلو. ايوا سي بيلو، واش تخدم؟ شوف الحاج، هذا بيلو يعرف يسيق، بيلو يغسل الماعين، بيلو يضحك الدجاج، بيلو يعرف يطيب. لا الحاج لا، ان شاء الله بربي غادي كي نخدم معاك غادي انا نعرف ندير كل شيء، غادي تشوفني بيدك بعينك. وقول لي وين غادي تسكنها؟ تسكنها تسكنها الله يبارك، ها مستيسح هنا تلقى غادي نطلق روحك. لا لا غادي نسكن هنا نسكن. لا الحاج لا، ان شاء الله بربي انا غادي كي نخدم عندك غادي نصور دراهم. انا نكري لها مليون ولا 2 ملايين في الشهر normal. وانا ما نخدمش؟ لا نخدمك، كي ما نخدمش نخدمك. لا لا نخدم، السيد راه عاطيني السكنة الحاج. شكون اللي عاطيها لك؟ والله ما نخدمكش انا، والله ما راك خادمها. نخبرك يا ماشي نسيبي هذا؟ لا نسيبك. ايوا غادي كيموت، شكون اللي غادي يورثو كيموت؟ بغيت تموت انت انا ورثت انا. هادي مالك قاعد تطمع، قاعد تخلع عليها غير طمع. مالك كاع العام طمع، والله ما خدمكش انا، لا قاعد تشوف السبيه تاعك في الكوكب كل يوم. اي ارجع ارجع ارجع. او نتوما جيتو تخطبوا ولا جيتو تقسموا الورث ولا جيتو تدابزوا لي هنا ولا انا ما فهمتش نتوما انا. ياه جايين تحيلاو عليا انا هنايا. هيا نوضوا خرجوا عليا، نوضوا خرجوا من داري يلا. صح صاي، بلا ما بلا نش بلا نش مالك والله العظيم. هيا نوض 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 يلا نوض. اكبر تاجر في العالم. تاجر وانت قلت لي عندنا supérette وعندنا حانوت وعنده قربي. نوض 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 وصفري والله ما تفوت لك منها. والله ما تفوت. اخذنا الزينة تاعك والنسرين تاعك. ايه واكد له سموك بلال ماشي بيلو. سيبها هنا والله.